واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا، ذلك غدا إن لا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من
يشرك في حكمه أحدا. واتل ما كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن بئس الشراب وساءت مرتفقا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلال
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنة وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من خلقك من تراب ثم من نطفة خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه الله
ولا أشرك بربي أحدا. لكنه هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. لكنه لكنه الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. قلت ما شاء بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
صدق الله العظيم. الفاتحة.